قال يا روحي اللي عن الهفوات مانعها لو كان من صوبها يحداني الحادي. الله الله. هي ودها تمشي دروب ما تسعها وانا ما ودي بدرب فيه نقادي. اجهد النفس لين تصد واقنعها عن زاد ما هو بقدر لي ولا زادي. مطاعة الله في دربي تطوعها ولي هد الله روحي صحصح فؤادي. روحي على اللي خلق روحي مودعها عسى وانا ابو فهد يهديني الهادي. يزين صوت المؤذن يوم ينشعها اللي يكبر باسم الله وينادي. الله اكبر على الافاك موسعها والخير والشر فيها صار متلادي. والمؤمن اللي يفكر في موادعها عنده يقينا بعد الزرح الصادي. والجاهل اللي يباريها ويذرعها ويرصد لها في خلايا مخر صادي. مهمه الا من الاموال يجمعها ومعانا قد طائرات وجوها الهادي. وجوها الهادي عليت من طاوع النفس قامت به على اربعها ومت به وما الين يحدر الوادي. ولا حدر حولت به في مصانعها مصانع الذل والخيبه والانكادي. ومسامع البو واصبح في مواقعها وتحول الصقر بو مصاري انقادي. الصقر والبو مكروه تجمعها يا كبرها من غبينه يا اهل الامجادي. يا صقر عود بروح الصقر وارفعها والعار والذل مالك فيه مقعادي. الروس معابت الا من تصدعها خيب رجاها السموم وسمى الأكبادي. اللي من الغرب وزعها موزعها وعريبة تشتريها كاش وقصادي. القبح في وجه شاريها وبايعها قطعت الدين لا قوة ولا اعتادي. الله وانا مصلح العياد يقطعها قطع عرشها في جليب جاه والرادي. الروح يبغى لها رجل يصارعها رجال ما هو قليل دين وربادي. ترى الرياجيل معروف طبايعها صدق ونزاهة ودين وزاد وزنادي. غض النظر واقصر الخطوة وسنعها واحفر بها حفرة الميت ولا الحادي. وادخل بها منزل الميت وسمعها صياح الأحفاد والزوجة والأولادي. واخذ الجنازة على صدرك وشرعها بالقطن والشاش والكافور والكادي. واربط كفنها وجودها وشيعها على النعش لين تصل بيتها العادي. وليا وصلت اللحد من دونها دعها واسحب عليها تراب القبر من غادي. وروح للعناية وطالع في ودايعها روح جسم بلا روح وارواح بلا جسادي. وروح للمساجين وانشدها وشودعها في منزل ما تهنى فيه مرقادي. السجن ضيق بها والقيد موجعها شد الحراسات من ضباط وافرادي. وروح للفقارة وعاين في مضاجعها واعلم ترى الخافية تدهى من البادي. ما يطعم المر الا من تجرعها انشد مجرب يجيك بعلم لو كادي. والطيبة في المكان الطيب ازرعها وانفق من المال لا تطغيك الأعدادي. وارفق على الروح واحذر من تراجعها خلك مجاهد اجهاد صدق ومفادي. وعلى الهوى واصل الرحلة وتابعها وارجع كما كنت مع عنها تلدلادي مع عنها تلدلادي. ترى الوداع بترجع عند مودعها والصفحة تبين الممتاز والعادي. لبد من يوم ينزعها منازعها والدور اللي يذكرها تشهادي. مهما تطول العمار اللحد مرجعها رعيان الأدباش ولا سيادة لسيادي. الله أكبر. سلامت للحد. يا سلام. صح لسانك. صح لسانك.